السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وباحسن الاحوال. اليوم فيديو جديد في دروس تعليم الكروشي للمبتدئين. حنا في الدروس الاولين تعلمنا عقدة البداية والسلسلة، والفيديو الثاني الطريقة ديال غرزة الحشو، والثالث درس اللي خدمنا هو غرزة نصف عمود. واليوم غنتعلموا كيفاش نخدموا غرزة العمود بلفة. غنبداو على بركة الله. غادي غنخدموا عقدة البداية. غنتذكروا كيفاش خدمنا العقدة ديال البداية ونتعلموا كيفاش نخدموا الحرف ديال X، يعني كيجي ساهل. كتخشوا الكروشي من التحت وكتجروا تولي عندنا عقدة البداية، وهي هذه. في هذه الحلقة كنزيدو ثاني سلسلة، ثالث سلسلة، رابع سلسلة، خامس سلسلة، سادس سلسلة، سبع سلسلة، 8، 9، 10، 11. كنا خدمنا هاد السلسلة في غرزة نصف عمود، كنا خلينا هاد العين الاولى الثانية وضربنا في الثالثة، واليوم غنخدمو غرزة العمود بلفة. غنلوو الخيط على الكروشي، يعني بحالها غنتجاهلو الاولى الثانية، غنضربو في هاد الحلقة الخلفية. ونجرو الخيط ونجرو الخيط في الاول، الحلقة الاولى والثانية، كيبقاو عندنا جوج حلقات، ونجرو الخيط بحال هكا، كنلوو الخيط على الكروشي، كنجيو الحلقة الخلفية الثانية، كنجرو الخيط من الحلقة الاولى الثانية، كيبقاو عندنا جوج، كنلوو الخيط على الكروشي وكنجرو دفعه واحدة في جوج حلقات. كنجيو لهادي نخشو الكروشي، كنلوو الخيط على الكروشي، كنسحبو من هاد الحلقة الاولى الثانية، كيبقاو عندنا جوج، كنجرو الخيط تيولي عندنا عمود، العمود الاول الثاني الثالث الرابع، خامس عمود، سادس عمود، ثامن عمود، 9 أعمدة، 10 أعمدة. خدمنا السطر الأول. كيفاش غادي نقلبو السطر الثاني؟ غنقلبو العمل، يعني الا تعلمتو لهذا راه صافي غادي تولوا تعرفوا الكروشي. كنرتفعوا من جوج السلاسل، كنلوو الخيط على الكروشي، كنجيو لهنا في هاد العين اللي الموالية، وكنلوو الخيط على الكروشي، كنجرو من هاد الحلقة الاولى الثانية، كيبقاو عندنا جوج، كنلوو الخيط على الكروشي، كنجيو هنا في هاد الحلقة العين، كيولي عندنا عمود، عمود بلفة. كنلول الخيط على الكروشي، كنجروه، كنخشوه الكروشي هنا، كنجروه نسحبوه. كنلول الخيط على الكروشي، كنخرجوه من هاد الحلقة الاولى الثانية، كيبقاو عندنا جوج حلقات. كنلول الخيط على الكروشي، كنجرو هاد الجوج بدفعه واحدة، كيولي عندنا عمود بلفه. كنلول الخيط على الكروشي، كنجو هنا في هاد العين، كنجرو الخيط الحلقة الاولى الثانية، كنجرو الخيط كيولي عندنا عمود. كنجو ثاني هنا كيف العادة، نجو ثاني هنا كنخشو الكروشي، كنخرجو، كنلول الخيط على الكروشي، كنخرجو من هاد الحلقة الثانية، كيولي عندنا عمود. كنجرو كيولي عندنا عمود بلفه. كنجو في هاد السلاسل، كنخشو الكروشي في العين الاولى، كنجرو من هاد جوج حلقات، كيبقاو عندنا جوج حلقات، كيولي عندنا عمود بلفه. كنرتفعو بجوج سلاسل، كنلول الخيط على الكروشي، كنجو هنا في هاد العين الموالية اللي تابعه السلسلة، جوج سلاسل ارتفعنا بهم، كنجر الخيط من هنا جوج حلقات، كيولي عندنا عمود بلفه. اللي عجبو الفيديو خلي لي لايك، واللي ما مشتركش القناة يشترك، يفعل زر الجرس فضلا وليس امرا. وان شاء الله غنديروا الفيديو الثاني فيه جوج لفات، عمود بجوج لفات. كنلول الخيط على الكروشي، كنجو هنا في هاد العين، كنجرو من هاد الحلقة الثانية، كنجرو في هاد جوج حلقات، تيولي عندنا عمود بلفه. كنجو هاد السلاسل ما كنساوهمش، هاد اللي ارتفعنا بهم، كنجو السلسلة الاولى تنخشو الكروشي وتنجرو، تيولي عندنا جوج حلقات، نخرجو الخيط من جوج حلقات، كنجرو الخيط تيولي عندنا عمود. كيف ما فهمات شي حاجة خليها لي في التعليق نجاوبها ان شاء الله. ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.